الرعب والهذيان في كل وسائل الإعلام. الرعب كان ظاهرا جليا في التلفزيون المصري اللي طلع فيه خبير أمني يقول الكلام ده. معتز مطر. يعني عودة مرة أخرى للحقيقة للذراع الإعلامي والمنصات الإعلامية، وإدراك هذه التنظيمات والمجموعات إلى أهمية الخطاب الإعلامي وتزييف الوعي اللي بتمارسه الحقيقة طوال الوقت. موجود في تركيا أيضا، هو نشيط جدا على الفضاء الإلكتروني ووسائل التواصل الاجتماعي. لديه كتيبة تعمل تحت يده، تحت استغلال اسمه وحسابه، تضخ الأخبار الكاذبة والشائعات على مدار الساعة، أيضا من خلال حسابه على تويتر والفيسبوك. شوف حضرتك، فاكر الواد اللي في فيلم ايه، الارهاب والكباب، اللي طلعوه يدي الجهاز اللاسلكي لعادل امام على انهم كانوا خاطفين التحرير وكده، ونزل وقالوا له شفت ايه؟ قال له شفت دبابات ومسدسات وما اعرفش ايه وايه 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 وبتاع. قال له هو العميد اعترف وقال لك ان معتز مطر مش اخوان، ده العميد قال لك مش اخوان، والكتيبه والبتاع. ده شعب مصر، ده الشعب الحقيقي اللي خد ارهاصه يوم الاربعاء انه الاغلبيه، وبكره والايام حبلى بالمفاجآت باذن الله يزداد يقينه ان العصابه وما اسسته في ال5 سنين اوهن من بيت العنكبوت. كمل مع العميد. هل هو كانت بدايته بنفس هذا يعني نفس هذه التوجهات سيادة العميد، ولا توجهاته اتغيرت، ولا ايه بالظبط؟ لا، يعني الحقيقة هذه الشخصيات هو ومحمد ناصر بالزبط. وغيرها من الشخصيات اللي ما كانش ليها علاقة بالإخوان، لكن الحقيقة باعوا نفسهم. يعني الإخوان حاول أن يشتري حتى يعني المشاهدين والرأي العام المصري، والحقيقة نموذج يعني سيدرس في المستقبل حوالين من لم يكونوا أعضاء في الإخوان لكنهم باعوا نفسهم للتنظيم. قال لك الإخوان بيشتروا حتى المشاهدين. بقول لك في حالة يرثى لها مشاهد من الخبل، الرعب من الشعب. اوعى تفتكر الرعب ده، نركز على العنوان يا جماعة. الناس اللي بتبالغ وتقول لك يا معتز يا راعبهم، هذا الكلام غير صحيح، هذا الكلام غير صحيح. الرعب منكم انتم.